أول امبارح الجمعة 10 يوليو 2020 تم رسميا يا مؤمن تحويل متحف آيا صوفيا إلى مسجد. ناس تقول لك لا لو سمحت ده تم تحويل كنيسة آيا صوفيا إلى مسجد، وناس تانيين يقول لك لا والله ده أصل هو كان مسجد ورجع برضه تاني لأصوله. طب بعيدا بقى عن التعصب لأي تعالوا بينا نعرف إيه حكاية المبنى الكبير ده وبكل حيادية وليه الجلبة دي كلها عليه. يلا بينا. طب يلا بينا. احنا طبعا عارفين ان المسيحية دي طوائف، وفي منهم الطائفتين الاشهر اللي كلنا عارفينهم اللي هم الارثوذكس والكاثوليك. وزي ما الفاتيكان في ايطاليا هي رمز المسيحية الكاثوليكية في العالم، فمبنى آيا صوفيا ده بقى يوما كان رمز للمسيحية الارثوذكسية في العالم برضه. ايه من اولها كده مولانا داخل طائفي وفتن وكده؟ بس يالا المسيحيين اللي متابعيني حبيبي عارفين ان انا مش بتاع الكلام ده، انا بتاع تاريخ وبس، فاطلع انت منه. ايوه يعني كنيسة ولا جامع ولا متحف ولا ايه الليلة؟ اول بناء اترصد على الارض دي يا مولانا كان سنة 360 ميلادية، يعني قبل الإسلام بحوالي 240 سنة، والكلام ده كان في عهد قسطنطين الأول، والمبنى وقتها كان اسمه مجالي إكليسيا أو الكنيسة الكبيرة. حلو قوي الكلام ده، يعني كنيسة أهو وشاهد شاهد من أهلها. يا ابني أنا مش من أهلها حبيبي، أمال لما تسمع اللي جاي بقى. ابن قسطنطين ده بقى مسك الحكم بعد ما أبوه، والكلام ده كان سنة 377 ميلادية، وكان اسمه قسطنطين الثاني. قامت حركة تمرد على الراجل ده بعد 3 سنين يا عيني من حكمه، ملحقش يتهنى سنة 380 ميلادية، واتقتل فيها قسطنطين الثاني، والمبنى كله اتحرق عن بكرة أبيه في حركة التمرد. ويجي من بعده ثيودوسيوس الأول سنة 416 ميلادية، ويقرر الراجل إعادة بناء المبنى من جديد. ومش بس المبنى لوحده، ده ثيودوسيوس ده هو اللي بنى أسوار القسطنطينية الشهيرة اللي خلتها من أعلى وأقوى القلاع تحصينا في العالم، إلا إن المبنى اتعرض لأعمال شغب من الداخل واتحرق جوه الأسوار. والكلام ده كان سنة 532 ميلادية بعد ما تولى جستنيان الأول الحكم. قامت عليه ثورة شهيرة من الداخل وقتها كان اسمها ثورة نيلكا، وكان الفرس من بره عاوزين يهجموا برضه على القسطنطينية، إلا إن الراجل قمع الثورة من الداخل، بل تقدر تقول أباد الثورة من الداخل، وراح كمان طبطب على الفرس ودفع لهم الجزية عشان يعني ما يحاربوش في لقمة عيشه، والراجل لسه جاي في الحكم بيقول يا هادي. إيه ده يا عم عبودة، مش الجزية دي بتاعتنا احنا بس؟ مش احنا اللي كنا بنخلي الناس تدفعها لنا قوة واقتدار كده؟ غلط يا نجم النجوم، ده كان مبدأ معروف بين الدول في الحروب زي مواثيق الأمم المتحدة كده دلوقتي. جستنيان دفع الجزية للفرس من قبل ولادة النبي محمد عليه الصلاة والسلام، والتاريخ اللي بيقول كده مش أنا. المهم ان جستنيان بقى الراجل عاوز يخلد اسمه زي اللي سبقوه، راح الراجل جايب 2 مهندسين، ايسيدروس وانتيميوس. ايسيدروس ده كان كامل الوزير بتاع البيزنطيين. طب وانتيميوس يا مولانا؟ لا ده كان صاحب ايسيدروس الانتيم، حتى من اسمه كده انتيميوس. المهم يا مولانا ان جستنيان قال لكامل الوزير البيزنطي انا عاوز اكبر بناء كنسي في العالم، حاجة كده تحفة معمارية الناس تقعد تحكي وتتحكى عنها. تاخد منك وقت قد ايه دي؟ ايسيدروس قال له 5 سنين جلسة. جستنيان قال له لا 5 سنين كتير، هي سنة واحدة بس. ايسيدروس قال له عند والدتك الكلام ده. يا سلام، يعني ايسيدروس هيقول لجستنيان عند والدتك؟ ايوه قال له عند والدتك بس بالبيزنطي طبعا مش بالعربي. وفعلا يا مولانا في خلال 5 سنين بالعلم والعمل اتبنت كنيسة هاغيا صوفيا او آيا صوفيا، واللي معناها الحكمة المقدسة او الحكمة الالهية، وتم افتتاحها سنة 537 ميلادية لتصبح أكبر كنيسة أرثوذكسية في العالم. ويتولد النبي محمد عليه الصلاة والسلام بعد التاريخ سنة 571 ميلادية، وبعد البعثة وبعد الهجرة للمدينة واستقرار الإسلام تبدأ المناوشات يا مؤمن بين الجارتين الفرس والروم وبين الدولة الإسلامية الوليدة. وراجع معايا غزوة مؤتة سنة 8 هجرية اللي هي تقريبا سنة 629 أو سنة 630 ميلادية، وكمان غزوة تبوك وغيرها من الغزوات. استمر الصراع ده بقى يا مولانا وما انتهاش في عهد الخلفاء الراشدين ولا الامويين ولا العباسيين ولا غيرهم. حتى لو تفتكر انت الحكايه الشهيره بتاعت دخول سيدنا عمر بن الخطاب الى القدس. ايوه كويس بقى ان انت اللي جيت. عمر بن الخطاب لما دخل القدس حول الكنايس لمساجد يا مولانا؟ لا ما حصلش. حلو قوي، يروح يقول بقى الكلام ده لمحمد الفاتح ولا الاردوغان بتاعه؟ يا ابني يا حبيبي سيدنا عمر بن الخطاب ما دخلش القدس بحرب. اي نعم كان في جيش وكان في حصار وكده، بس ما حصلش حرب. اتعملت زي معاهده كده فيها بنود وشروط كان من ضمنها ان المسلمين ما ياخدوش الكنائس، وسيدنا عمر احترم ده ونفذه، وفي المقابل على الجانب الاخر فهم كمان احترموا الاتفاق وكانوا بيدفعوا الجزية والدنيا كانت عايشة كلها في سلام. انما لو حرب بقى، ايوه لو حرب كان ايه اللي حصل؟ الحرب يا زعيم اللي بيكسبها بياخد كل حاجة، سبايا وعبيد وغنايم، وبالتالي البلد كلها بتبقى ملكه ويتصرف فيها كيفما شاء. مش بقول لك كان في مسلمات وقتها مش موجودة دلوقتي. المهم ان السلطان محمد الفاتح بقى
بقى يا مولانا اللي فتح القسطنطينية كان سابع سلطان عثماني، واستلم الحكم سنة 1451 ميلادية، وكانت آيا صوفيا لسه ما زالت كنيسة. واحنا قلنا ان ده ثالث بناء اتبنى على الارض دي في ثوب الكنيسة، يعني مش ده البناء اللي اتبنى سنة 360. تمام. فلما جه محمد الفاتح كان في معاهدات موجودة بين العثمانيين وبين الروم البيزنطيين اللي عندهم كنيسة آيا صوفيا والقسطنطينية والليلة كلها، إلا إن يوحنا الثامن إمبراطور القسطنطينية نقض العهد مع الدولة العثمانية يا مولانا، استغل فترة تبديل السلطان على العرش وهاجم يوحنا الأراضي العثمانية من ناحية أنطاليا، وعمل يعني برضو معاها شوية حاجات مش ظريفة. الحاجات دي يا مؤمن على مدار سنتين خلت محمد الفاتح يجهز جيش مكون من 250 ألف جندي ويتوجه بيه مباشرة إلى أسوار القسطنطينية. حاصرها الفاتح في الأول وعمل زي سيدنا عمر برضو في الحتة اللي انت بتحبها، تسليم المدينة مقابل ان قسطنطين الحادي عشر يفضل على وضعه وكل حاجة زي ما هي والجزية تدفع، بس هتبقوا ولاية تابعة للدولة العثمانية. رفض قسطنطين الحادي عشر يا معلم، وإذا هي الحرب. المعادلة هنا بقى هتدخل الباكج التاني اللي انا قلت لك عليه من شوية، اللي يخسر خسر كل حاجة واللي يكسب حلال عليه كل حاجة. أسوار القسطنطينية دي ضخمة جدا جدا فوق ما تتخيل، حاجة كده صرح عملاق مهين، لا مدافع كانت نافعة معاه ولا أنفاق، وكانت ليلة كبيرة قوي. مسألة الفتح دي عايزة لها أفلام، كانت مجازر للطرفين بمعنى الكلمة. المهم إن الأسوار دي انهارت يا مولانا أمام جيش الفاتح بعد 53 يوم حصار، ودخل الفاتح بجيشه إلى القسطنطينية اللي استعصت على محاولات كتير قبل كده لفتحها، والكلام ده كان في 29 مايو سنة 1453. وبعد ما فتحها بقى أخذ الكنيسة وحولها مسجد، صح؟ لا، ده حسب الروايات التاريخية اللي عندنا يقال إنه أخذ من 4 إلى 13 كنيسة، حول منهم اللي حولوا المسجد واللي حولوا الكنيسة كاثوليكية تخدم الكاثوليك اللي هناك، واللي اداه للجالية اليهودية اللي عايشة هناك تعملوا معبد كمان. ده ايه الجبروت ده يا عم؟ طب بص، اليومين دول منتشر كده على النت وثيقة تاريخية بتقول إن محمد الفاتح اشترى آيا صوفيا من حر ماله وحولها المسجد بعد ما أصبحت في ملكيته، وأنا شايف إنه أصلا ما كانش محتاج يعمل كده. ما تزعلنيش منك يا عبودة، يعني ياخد حق الناس وتقول لي مش محتاج يدفع ثمنه كمان، مش أسلوب برضه يا حبيبي يا حبيبي. الشرايع كلها كانت بتقر الكلام ده سواء دولية أو دينية. تسمع أنت عن مساجد أشبيلية وطليطلة وقرطبة اللي اتحولت لكنايس ومكتبات وملكيات خاصة بعد سقوط الأندلس؟ عايز أنت آيا صوفيا؟ خد آيا صوفيا يا سيدي، بس ادينا كنيسة خان خوسيه اللي كانت يوما ما مسجد المرابطين، وهات كنيسة سانت ميخائيل اللي في كرواتيا اللي كان اسمها مسجد قاسم باشا، ولا تدينا كنيسة سانت ماريا اللي في غرناطة اللي كان اسمها مسجد قصر الحمراء، ولا ايه رأيكم تدونا كنيسة سيفيا اللي في إشبيلية اللي كانت المسجد الجامع اللي بناه أبو يعقوب؟ كل دول كانوا مساجد يا مولانا وتحولوا الكنايس وما زالوا موجودين لحد النهاردة لما خسرنا احنا الأرض. هي المعادلة كده، يا تقبلها كلها يا ترفضها كلها. هم بيقولوا عم عبودة ان احنا لازم نحترم مشاعر المسيحيين في العالم وكده، ولا انت شكلك طائفي ولا ايه ظروف؟ مين اللي بيقولوا طيب؟ الغرب يا عم واليونسكو والأمم المتحدة. عظيم. اقرأ انت بقى عن الغرب اللذيذ ده لما اقتحم القسطنطينية سنة 1204. احط لك رابط ويكيبيديا في المصادر تحت. اللي عملوا المقال نفسهم ما لقوش اسم يسموا بيه المقال الا نهب القسطنطينية. دمروا كل حاجة فيها، نهبوا التماثيل البرونزية النادرة وسرقوا التحف الفنية العملاقة، استعبدوا اهلها وسابوا نسائها، وكنيسة آيا صوفيا كانت برضو من ضمن الغنائم، وحولوها من أرثوذكسية لكاثوليكية، وفضلت يا مؤمن على الحال ده لحد ما طلعوا منها سنة 1261. محمد الفاتح بقى ما عملش كده، لا استعبد حد ولا نهب منها شيء. كل اللي عمله الراجل انه غطى الرسومات اللي فيها واللي لسه موجودة على فكرة لحد النهاردة، وبنى حواليها 4 مآذن وحولها المسجد، وفضلت مسجد لحد ما جه مصطفى كمال اتاتورك وانهى الخلافة رسميا وحول تركيا لجمهورية، وبعد مقابلته مع توماس ويتيمور الامريكي بيوم واحد حول آيا صوفيا الى متحف، والكلام ده كان سنة 1935 ميلادية. وان كانت آيا صوفيا قعدت 916 سنة كنيسة في حكم البيزنطيين، فهي كمان فضلت 481 سنة مسجد في حكم العثمانيين، وده رقم طبعا مش قليل ويخلي النزاع قائم. بس اللي يحسم النزاع ده يا زعيم يدور كله في السؤال التالي: هل تركيا دلوقتي دولة مسلمة ولا دولة مسيحية؟ يا عم عندهم الشواذ وتراخيص الدعارة انا مش بقول لك دولة اسلامية، انا بقول لك دولة مسلمة ولا دولة مسيحية؟ دولة مسلمة يا عم. بس يا نجم هو ده بيت القصيد، لان اسبانيا وكرواتيا بما انهم دول مسيحية
حكموا بتحويل وبقاء المساجد اللي قلت لك عليها دي الكنائس ومستمره لحد النهارده، ومحدش يقدر يقول لهم انتوا بتعملوا ايه، عشان العرف والشرائع الدوليه دلوقتي بتقول ان دي دول ذات سياده وهي اللي تقرر ايه اللي بيحصل على اراضيها. ما تخليش انت بقى خلافك السياسي مع اردوغان ينسيك ان انت مسلم، وان المفروض قرار زي ده يفرحك مش العكس. يا عم ده اخد القرار ده عشان يلعب على مشاعر المسلمين في العالم ويكسب يعني تأييدهم عشان اللي بيعمله في ليبيا. صحيح احنا عبوده، وليه ما تقولش ان اللي قال كده وخلاك تردد وراه هو اللي غيران من قرار جريء زي ده؟ يعني انت دخلت في نيته عم عبد الله، هو كنت انت اللي دخلت في نيه اردوغان؟ بص انت ممكن تشوف الكلام اللي سمعته ده كله تطبيل للعثمانلي، وبعت بلدي وقبضت من قطر والاسطوانه المشروخه اللي اتكسرت نصين من كتر استهلاكها. بس بيني وبينك التاريخ يا ابن الحلال والمصادر تحت الفيديو. ايا صوفيا اي نعم يوما ما كانت اكبر كنيسه في العالم، بس ده الى ان تم افتتاح كنيسه اشبيليه في الاندلس سنه 1520، وكنيسه اشبيليه دي كمان كانت يوما ما مسجد مسلم جامع قبل سقوط الاندلس، اللي انت بتطبل بكل فخر لنواديها وانت ما تعرفش كم المآسي والدم اللي اتدفع فيه. لحد النهارده الاحتفالات السنويه شغاله احتفالا بسقوطها، وانت مضايقك قوي صوت الاذان. حدث تاريخي وخطوه عظيمه، لو ما سقفتش للي اتجرأ وعملها وسط روس كلها مطاطيه قدام عينك يبقى على الاقل تسكت، مش تردد نفس الهري اللي يكسف ويجيب العار. انت فين دماغك؟ انا عايز افهم ازاي انحرفت كده وبقيت في اقصى الشمال. قال لك ليس من حق اردوغان ومتضامن مع اي بتنجان. ان هذا الاذان ليس مجرد صوت يطرب الاذان، انه تاريخ ودماء، حرب وقرع طبول وبكاء. يوم منع منه الأذان قسرا مات من مات بسببه قهرا، وها هو اليوم قد عاد. فلتتزين البلاد وليفرح العباد، وليخبر القريب البعيد أن هذا اليوم عيد. ودعكم من المثبطين العالة، فلكل أمة حثالة، لا تتركوهم يفسدوا عليكم فرحكم، ولا أن يلبسوا عليكم أمركم، ولتحمدوا عليه ربكم. ونهاية هذا المقال: فصلى الله على من أمر به فقال: أرحنا بها يا بلال. أرحنا بها يا بلال.